خايبة ام هاني. خايبة تعال هذا الحشيش. وينه؟ وعلي خايبة طشين الكعطش. خايبة تعال. وينك؟ وعلي هذا العنقر يمه، خايبة تعال شوف تقول غنيت. عاد طشين الكعطش وعشان راح نمشي. خايبة تعال وياي. تعال يا بنات حمنا المشين تشل ثلاث ارباع. وعلي يما عندي هاي البقعة خايبة جايبي حشي تقول حشيات نعمات. علي طشت الكعطش يما ورحت وعشانت وغسلت المواعين وغسلت هدوم وكنست البيت وروح خبزت وعلي هكذا علي هذا البيت حسين حس يما هسه البنات يما لا تطلع لا تقدر تمشي قلتها على خبزه يما انا ما في حلو حلو كنت اعين واخبز واكنس واغسل المواعين واغسل هدوم واروح اطبخ واغسل الفروغ واروح على الحشيش اطلع الهوايش وكله علي هذا دايرة البيت يا كله دايرته يما مدعانك ودرس قلبك خايبة امي درس قلبك يا ام الحسين علي هم النسوان هاي يما غني غني وعلي الحسين كنا دايرين البيت كنا دايرين واحد القوة ابن الزربة.